دونك ان شاء الله نشوفوا هاد الفيديو. دونك ليكزارسيس الثالث ديال لي بريميتيف وغنبداو دونك عندنا لا فونكسيون اف دو اكس. دونك اول سؤال ديكومبوزي اون اليمون سامبل اف دو اكس. دونك غنكتبو اف دو اكس ايغال دونك عندي فاكتوريزي ولكن عندي الاو كاري. دونك هادي بولينوم دوغري 1 دوغري 1. دونك عندي هنا او كاري غنكتب 1 sur 1 plus x plus b. Donc هذه كنا نكتبها وكندير ليها au carré 1 plus x au carré plus c sur 2 plus x. دونك هذيك اما كنكتبها بحال هكا اولا هذيك الا نشرتها فغنلقى هي بولينوم دوغري 2 والفوق غندير بولينوم دوغري 1 اولا كنكتبها بحال هكا. دونك هذه هي اف دو اكس ديالنا. غنحاول نكتبها على الشكل بحال هكا. دونك كنحاول واحد المقامات غنبدا هادي مع هادي. دونك هادي خصها 1 بلس اكس باش تولي بحال هادي. دونك هي 1 بلس اكس بلس بي سور 1 بلس اكس او كاري بلس سي 2 بلس اكس. دونك انا واحد المقامات عاوتاني غنلقى ا. دونك هادي خصني نضربها في 2 بلس اكس. دونك هي 1 بلس اكس fois 2 plus x plus b fois 2 plus x plus c. Donc c on a 1 plus x au carré. Donc المقام 1 plus x carré fois 2 plus x. Donc f de x هادي غادي عندهم نفس المقام واحد. دونك غنشوف البسط وغندير ليدونتيفيكاسيون. دونك غنحاول نشرح هادي ونبسطو شويه. دونك كتعطيني هنا a fois 1 fois 2, donc il y a 2a. A fois 1, il y a a fois x plus ax plus a fois x fois 2, donc il y a 2ax. Et a fois x, donc il y a ax au carré plus 2b. Donc b plus x, plus bx plus. Donc il y a des modifications apparemment x au carré fois c, donc il y a cx au carré plus 2x fois c, 2xc plus 1 fois c, donc plus c. Donc غنحاول نجمع لي فيهم x au carré بوحدهم. x au carré دونك عندي هادي تعطيني فاكتور دو a بلس b بلس لي فيهم x. دونك عندي هادي donc ax plus 2ax هي 3a. donc تبقى لي هنا 3a plus b plus 2c plus b plus 2c plus داكشي اللي بقى ليا. دونك عندي جوج a plus جوج b plus c. دونك فانا درت ليدونتيفيكاسيون ما بين هادي وهادي اللي عندي الفوق. دونك عندي المقام بحال دونك اكس او كاري الكويفيسيون اللي في اكس او كاري دونك هو واحد، يعني هذا خصو يكون ايكال واحد باش تكون هاد لا فونكسيون ايكال هاد لا فونكسيون. دونك هنا عندي الكويفيسيون اللي فيه اكس زيرو، دونك هذا ايكال زيرو وحتى هذا ايكال زيرو. دونك نجي هنا نكتب هاد الكويفيسيون اللي في اكس او كاري اللي هو ايكال 1 خصو يكون كيساوي هذا بلس. دونك عندي هنا سي ماشي بي. دونك سي اللي فيها اكس او كاري. دونك غنلقى بان هي ا بلس سي ايكال 1. دونك هادشي عاوتاني اللي في اكس انا ما عنديش اكس دونك يعني زيرو. 3a plus b plus 2c égale 0. Donc هنا 0 1 plus 0 يعني هادشي égale 0. 2a plus جوج b plus c égale 0. دونك حتى هنا بحال عندي 0 فوا b. دونك فكنشوف هنا عندي 3 ديال لي زيكواسيون انديبوندون، عندي 3 ديال لي زانكونو. دونك عندي سيستيم لينيير. دونك لا ريزولوسيون ديال هاد لو سيستيم هذا غتعطيني ا و بي و سي. دونك كاينين بزاف ديال لي ميثود باش نديرو لا ريزولوسيون ديال السيستيم. دونك ممكن نديرو لا ميثود دي ديتيرمينون او لا كران، ممكن نديرو لا ميثود دو غوس، ممكن نديرو لا ميثود دو سوبستيتيسيون،
وممكن مثلا هادي فيها 2 بي، دونك هادي غنضرب هنا في جوج وندير هادي موان هادي باش يمشيو ليا لي فاريابل. دونك الواحد كيدير لا ميثود اللي كتجي ساهله في الاخر فاش غنحسب، دونك غنلقى ا ايكال موان 3، غنلقى بي ايكال 1، وغنلقى سي ايكال 4. دونك في اي ميثود درتي دونك غنلقى ا ايكال موان 3، بي ايكال 1، سي ايكال 4. دونك غنتاكدو بانه هادو راه سون لي سوليسيون. ولا لقى شي مشكل في هاد الكالكول ديال هادو دونك خليه في كومونتير ونحاولو ان شاء الله نشوف. دونك فاش حسبت هاد لي كويفيسيون غيبقى ليا f de x égale 1 égale moins 3 sur 1 plus x plus 1 sur 1 plus x au carré plus 4 sur 2 plus x. دونك هذه هي f de x ديالي. دونك هذا كان هو السؤال